السلام عليكم. game جديد واحلى بداية. شوف هذا شلون راح اقتله. خرب يومك، انت ما تفهم يا اخوان. ذا انتم بهاي حصل انا اول واحد ورجع الثاني. خرب يومكم، انتم ما تفهمون. حبيبي، انا ما غلط عليكم، بس انتم قواويد وخواتع. game جديد وبداية جديدة. هذا سوي له pick وتكتله. تعلم مني، تعلم. خرب يومكم. هسه بشيال الوضع عنده تمام، ادبلهم. تعال، خرب يومك، انت ما تفهم. انا لا لا ولا بريد، ما حد ما يقدر لي. هاي حتى الله ما يرضاها. ها بك الخرا، انا كاتل الحسين ابو الوصل. هنا بهذا المكان ما يشوفني اقتل واحد طقان ثاني. هنا لقيت الاثنين، واحد جاي على الجهة الثانية، اعطيتهم فرصة وما قتلتهم. عمي، اذا تريد حساسية اخذ حساسيتي. عمي، اذا لقيت لك اثنين سويهم خطة كلب ونشوف. عمي، يقولوا لي لا، تعال شوف هذول شلون سويت فيهم. يا حيدر، يا حيدر. عمي، اذا تريد لك مكان ما يلوحك حتى الهكر. عمي، انت لا تخاف، بس سوي له pick وتقتله. انا على ولاك، عينك على القوة. شوف رقم 2 راح يلعب بيه لعب. هنا اذا تبى شغلك squad، بس شرد وما عليه. اذا لقيت bot، حتى لو قتله بوكسيات. هذا كان سكينة، خلنا نبشله. خالد ابو شهاب. اما قوة ايه ما اريد، ما حتى لابد. هنا وجاك واحد يطلع له وقتله. رقم 2 فنشونا، جتك رقم 2 الفزعة. هنا اذا شفت لاعب bot لا اسكت له. هنا بهذا الموت تطلع براحتك، ما camper.